كمان هلا المستثمر عم يعرض انه يكون المكتب برات البلد، فانا لوحدي حاليا تقريبا حصيله يعني الشركات عم يصير معهم مشاكل، فقرار كثير صعب انك تطلعي تكملي برا ولا تكملي بالبلد وتفوتي بها المعمعه كلها ولا لا، وانت كبنت. بس بالمقابل كمان لما كنت انا بمسابقه الانفو ديفلوبر في هولندا، فكان هنيك في دعم مو طبيعي بس كوني انه انا بنت، لانه قدرت افوت على اجتماعات، قدرت احضر مع ناس كثير مسؤولين بالبنك الدولي، ولا حدا من ال 50 مشروع اللي معي دعوهم انه يروحوا، بس لاني انا كنت غير. هذا الشيء كثير بيعملكم كمان دعم في مسابقات خصوصي، مثلا انيتا بوردنج مؤسسه هي لدعم المراه بمجال رياده الاعمال، بالدوله كثير بتلاقوا في فرص مخصوص الى المراه بمجال رياده الاعمال. هلا في فكره قبل ما انتقل لهي التبس الاخرانيه، انا ما انا حاحكي هيك بمختصر، هذا كل شيء تجربتي، انا اللي حابه اوصله انه هلا انتم كجيرل جيك انتم بتشكلوا شريحه كثير قليله بالمجتمع، الامكانيات اللي عندكم اياها، فحرام لازم تدوروا، انتم اذا بتمشوا بكل مكان بتلاقوا افكار ناقصه، مجتمعنا تقنيا كثير بده تطوير، وكثير في افكار ممكن تطبق، فليش نحن بغض النظر عن انه نفوت بمجال نفتح في عمل لحالنا ونقدم فيه افكار للمجتمع، اي بنيه اقتصاديه قويه بتعتمد عليها بيعتمدوا على المشاريع الصغيره، اللي نحن نقول لا، يا اما بنشوف افكار كثير بنقول هي بايخه ما حنشتغل فيها، يا اما بنشوف كثير افكار مثل فكره يعني اخذتها هلا هو كثير معقده ولا حنساويها، انا حساويها، يعني في كثير احيانا بتلاقوا ناس انه هي كثير بسيطه، خلي الف واحد يساويها انا ما حساويها، طب اذا ما تبنيت انت مين بده يتبناها؟ اذا ما انت مشيت وقلت انه اذا ما حدا غيري سواها هلا بالشكل المتقن مين بده يساويها؟ وانتم عن جد يعني هو عندكم مجالات كثير مفتوحه، انا حزب نفسي كثير من فكره، في حدا من الهمك عمل مشروع كان لمزج الالوان، عامل آلة ما بعرف بتعرفين يمكن منكم، هلا تصوروا انه هذا شخص بهي القدرات وعم يشتغل عليه طول السنه، بالاخير بيجي بيقول لرفيقه هذا مبلغ معين خذه، طب انت يعني ما بتقدر تستفيد منه باسلوب ما، ليش غاض النظر انه شو مستقبله اللي انتم مستنينه؟ يعني هلا انا بلاقي انه مثلا خلينا نحكي على البنات نسبه بعد ما يتخرجوا، فينا نقول قديش منهم نسبه عم يفكروا اصلا يفتحوا مشروع لحالهم، هلا نسبه السفر بالنسبه للبنات كثير قليله على عكس الشباب كلهم بيسافروا، شو بيستنوا البنات انه يلاقوا وظيفه بشركه خاصه، يا اما يدوروا على وظيفه حكوميه، مع اني انا محترمه مع كل الوظائف، يا اما بدهم يضلوا بالبيت، معقول عطلتوا 5 سنين 3 سنين سنتين اللي هو دراستكم كلها تعطلوها مشان انه انتم ما تحاولوا تفكروا شوي تطوروا الافكار، حتى من البيت فيكم تعملوا كثير شغل، خصوصي بمجالنا يعني الريسورس كلها موجوده على الانترنت، شو ما بدكم بتلاقوا، فحرام عن جد انه هذا الموضوع لا تغضوا النظر عنه، حاحكي حتناقش كثير كل شيء اسئله بدكم اياها. لا انا ما شفت انا جربت الروعه الخامسه كنت عم اشتغل عليها وعطيتها نتائج محليه، فبتعرف انه انا صار عندي النو هاو انه كيف بدي اساويها تماما، فاذا عملت كذا وكذا كذا بيطلع معي هذا النظام، فانا كنت اقدر لما تخرجت انه انا فيني اعمل هذا النظام، بس السؤال بقى هل انا كملت فيه؟ وهلا صار لي سنه ونص وهلا لسه ما قدرت ابيع من المنتجات، هل انا مستعده اصبر عليه سنتين وثلاثه بحث وتطوير ولا لا؟ هون كانت هلا اخر شيء في انا واحده من الفيديوهات سمعتها كثير حلوه، كان وهي كثير تضرب على الجيرل جيك، شو مشاكلهم وليش المراه بمجال العمل ليش هي اقل حظا بكثير من الرجال، ليش شو طبيعه التفكير المختلفه عم تخلينا في عندنا مشكله هنا. في نقطتين اساسيات، النقطه الثالثه ما رح احكي فيها، بس النقطتين الاساسيات هي اول شيء كانت عم تقول انه سيت اون ذا تيبل، شو يعني سيت اون ذا تيبل؟ نحن كبنات دائما بنحاول نحي حالنا انه نقعد ورا الطاوله وانه نجادل وانه نناقش، في نسبه كثير كبيره من الشباب مقابل نسبه مثال عن بنات اللي هي بتناقش مثلا بالراتب تبعهم، او بتناقش انه انا اخذ ترقيه او انه انتقل لمرحله جديده او انه نمي شغلي. طب ليه؟ لانه نحن على طول بنقلل من قدراتنا، بتلاقي مثلا شاب وبنت عملوا عمل كثير ناجح، تيجي تسالي الشاب ليش شو العمل شو اللي ساعدك تعمله؟ كثير دغري يعني بكل اريحيه بقول لك انا رائع انا عندي قدرات هائله، تيجي للبنت انه بتقول لك ساعدتني فلانه وساعدني مدري شو وقدرت اسوي انه عملت كذا وكذا لاني اشتغلت كثير منيح، ما بتقول لك انه انا عندي قدرات منيحه، ما بتحسن انا عندي هاي المشكله هلا، ما بتعترف انه هي عن جد هي بس تستحق انه هي تعمل عمل ناجح وتعرف عليه، عكس الشباب على طول بنقلل من قدراتنا، don't underestimate your ability. الثاني شغله انه على طول هي ما بتحب ترفع ايدها، يعني كان في عم تحكي هي المخلوقه اسمها شيرل هاندبرغ، هي COO للفيسبوك، كوربريت اوبريشنال اوفيسر للفيسبوك، فعم تحكي عم تقول انه انا كنت عم بحكي محاضره عن هذا الموضوع، فقلت انه انا حاخذ بس سؤالين، اخر المحاضره اخذت سؤالين كانوا بنات عم يرفعوا ايدهم، اخذت سؤالين منهم،
بعدين كملت اخذ اسئله بدون ما انتبه، بس خلصت اجت وحده لعندها قالت لها انه انت قلتي بس سؤالين وضليتي عم تاخذي اسئله وانا ما عاد رفعت ايدي. قالت لها طب انا ما انتبهت. قالت لها لانه الكل اللي رفعوا ايديهم بعد ما اخذت سؤالين هن شباب، يعني الشباب حتى لو كان ما في فرصه بضلوا بيرفعوا ايدهم بيقولوا لا احنا بدنا ناخذ ترفيه، احنا بدنا نسال، احنا بدنا نحكي، ما بي بعدوا بيقولوا لا خلص خلصت انا ما حكمل. هي الطبيعه المختلفه لازم شوي نفكر فيها. هلا في حدود وفي فواصل، بس لازم نكون ايجابيين ونبادر نحن. الشغله الثانيه انه دونت ليف بيفور يو ليف، هنا واضحين وصريحين كثير، وانا بصراحه عانيت منها مع شريكتي بهي المشكله، انه بتكون لسه عم تفكر بخطه لمستقبلها، لسه ما تحقق شيء، بتقول خلص انا ما عاد اقدم، ما عاد كمل، ما عاد اشتغل. مثلا حفكر انه خطبه، حفكر تجيب ولد مثلا، خطبت ما عاد بدي اشوف بهالمجال كله، ما عاد ارفع ايدي، ما عاد شارك، ما عاد اخذ ترقيه، ما عاد افوت بمشروع جديد. طب ليه؟ بس تصير القصه عند انه انت لازم تتركي، عندك خيارين، ساعتها بتقرري ممكن ترجعي. اذا ما كان الشغل تبعك هو المحفز الاول لإلك، في عم تحسي حالك عم تقدمي شيء للمجتمع، شيء كثير ايجابي، ما حتقدري تكملي بالشغل تبعك، حيكون نفس النظره تبعنا، نحن متى ما شغلنا بمكان ثاني خلص تركنا المكان الاولاني، تركنا الشغل كله. حبيت انه انا هدول. هلا تعرف نصيحه ما اظن عنها صعب تشتغلي. make your partner a real partner. صعب انه البارتنرز اللي عندنا بالمجتمع تبعنا اثنين يشاركوكي بشغل البيت ويشاركوكي بكل شيء عندك فيها صعب، يعني اذا بتحبوا بعطيكم اياها الفيديو بتسمعوا. ما بعرف، انا حبيت انه اقول النقط لكم